يعطيكم العافية جميعا. اليوم نصيحة صغيرة ومفيدة بخصوص الخيط اللي بتسحبوه لما تفتحوا أكياس العلف. إياك ترمي هذا الخيط على أرض المزرعة أو في أي مكان خارج المزرعة حتى، لأنه هذا الخيط ممكن يلتف على إجرين الطيور مثل عصافير، حمام، أي دجاج ثاني، ويسبب لها الوفاة لأنها ما راح تقدر تطير. ممكن يعمل احتباس في الدم في الإجرين، ممكن يؤدي لبتر أصابع وأنت مش داري عن حالك. فتخلصوا منه بطريقة سليمة بحيث إنكم ما تأذوا أي طير. يعطيكم العافية.